هل توافقون الشيخ ربيع في كتاباته النقدية في الجرح والتعديل وفي المنهج الذي يصير عليه أن تخالفونه؟ وهل تعرف أن الشيخ ابن باز وابن عثيمين والألباني يوافقونه أم لا؟ أهل السنة منبعهم واحد الذي يشربون منه، وهو كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فعقيدتهم واحدة واتجاههم واحد في جميع البلاد الإسلامية. نعم، نحن متفقون على جرح أصحاب البدع والحزبيين، متفقون على هذا. بقي في مناسب عند شخص من المجروحين وعند آخر ليسوا من المجروحين. هذا حدث على عهد السلف، فربما يقول فيه أحمد بن حنبل ثقة ويقول فيه يحيى بن معين كذاب أو العكس، وهكذا البخاري وأبو زرعة وأبو حاتم. والمهم لا يقلد بعضهم بعضا، فإن اختلفنا في توثيق شخص وتجريحه فليس معنى هذا أننا مختلفون في العقيدة، وليس معنى هذا أننا مختلفون في الاتجاه. وأما هل الشيخ ابن باز والشيخ الألباني يوافقونه أم يخالفونه؟ فالمسألة أنني أنا ما قرأت كثيرا من كتب الشيخ ربيع، هذا أمر آخر. أيضا كما قلنا إن أهل السنة لا يقلد بعضهم بعضا، ولو انتقدوا عليه ورأوه خرج عن الصواب لأخرج المنشورات في رد ما يقول، وأخرج الكتب في دفع ما يقول، والله المستعان. وعلى كلنا نصيب ونخطئ ونجهل ونعلم، والله المستعان. نعم.